سلام البنات، مرحبا بكم فيديو جديد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير. قبل ما نبدا الفيديو تاع اليوم نقول لكم صحه مولودكم. في الفيديو تاع اليوم حنوريكم واش درت كامل في العشاء تاع المولود. الحاجه الاولى اللي بديت بها، انا ما بديتش بكري، بديت جويه لوحده. بديت درت طمينه. سمحولي على صوتي، راني فيا مريضه. هنا عندي زوج كيسان تاع سميد مويه رايح للرقيق، ماشي مويه اللي رايح للخشين. بديت نحمص فيهم. هنايا درت كل كاس وحده. هنا كيما راكم تشوفوا ما خليتش سميد بيض، ما حمصته شويه بزياده، ما نحبش الطمينه كي تجيني بيضه. هنا عندي كاس تاع عسيله ذوبتها. هنا العسيله تكون دافيه، ما تكونش سخونه بزاف، وزبده كيف ذوبتها. لازم تكون دافيه، ما تكونش سخونه بزاف. نديرهم في صلادي، نزيد الزبده، نخلطهم شويه مع بعضهم، ونبدا نزيد في السميد بشويه. هنا السميد علاش ديروه بشويه؟ باش وكنديروه كامل على ضربه. كي ديروا طمينتكم في الطباسه حتطلع لكم كامل الزبده هذيك، سما اللي دام هذا كامل حيطلع. سما ديروا كميه بكميه باش تجيكم طمينتكم هايله. هنايا نزيد لها 2 معالق كبار تاع حليب يكون بارد. هنا الدور تاع الحليب حيخلي لكم الطمينه تاعكم حتبقى لمده، تبقى لكم طريه، ما تيبس لكمش. وبعد نغطيها نخليها لمده 5 دقائق حتى تشرب كامل هذاك العسيله والزبده كما راكم تشوفوا. جبت شويه كاوكاو، شويه لوز، شويه جوز وحلوه الترك، رحيتهم كامل مع بعضهم وخلطهم مع الطمينه تاعي. وبعد نبدا نحطهم في طباسه بهذه الطريقه. بالنسبه للتزيين جبت هاد الاشكال. انتم اذا ما عندكمش اشكال ولا ديروا بوشون تاع قرعه نورمال. هنا باش القرفه تشد في الطمينه تاعكم ديروها في الزيت، بعد نفطوها شويه مع داك الزيت باش ما تجيكمش ما يبقى لكمش الزيت هذاك فوق الطمينه. وديروا الاشكال اللي حبيتو، ونكمل نزينهم كامل ونعاود نولي لكم. هذا هو الشكل تاع الطمينه تاعي كما راكم تشوفوا، تزيين بسيط. هنا بديت نحضر فليسيكا. هنا عندي كميه تاع الكاوكاو مرحي، كان قعد لي من البقلاوه هذيك اللي كنت درتها معكم. نخليكم لا فيديو في صندوق الوصف. درت لها رشه قرفه، درت لها حلوه الترك، خلطهم شويه مع بعضهم، ودرت لهم 4 كاس تاع السكر باش ما تجينيش سكري بزاف. ندير لها قيس 2 معالق حتى 3 معالق تاع مزهر. وهنا جبت ديول نفتحهم على بعضهم، كل وحده وحدها، نقسمهم في النص باش يجوني كامل متساويين. ونبدا نحضر بالوحده. هنا لي سيجار تاعي درتهم شويه طوال، نتوما اذا تحبوهم صغار نقصوا لهم شويه. وباش نغلق ديول تاعي درت كميه تاع الفرينه والماء، تجيكم شغل عجينه، وبداو تدهنوا بها، ماشي تجيكم عجينه، تجيكم شويه ثقيله، ما تجيكمش خفيفه. وهنا بديت نحضر في الصامصه بنفس الحشو. ونغلقها ونكملهم كامل نعاود نولي لكم. هذا هو الشكل تاعهم كي كملتهم، بصح انا ما حاش نطيبهم كامل، حندير غير كميه ونخبي الكميه الاخرى في الكونجيلاتور. هنا كي طيبتهم هكذاك سخونين درتهم في عسيله لازم تكون بارده. حطيت كسكس قدامي وحطيت فيهم هذوك لي سيغار تاوعي. بالنسبه للتزيين تقدروا ديروا كاوكاو، جلجلان، بيستاش اللي كان توفر عندكم. انا هنا درت شيكولا ذوبتها، درتهم كامل خطوط كيما بهذا الشكل. وهذا هو الشكل النهائي.
ومن بعد حضرت تيراميسو. هنا تيراميسو كنت درتها معكم ديجا فيديو، نحط لكم لا فيديو في صندوق الوصف. هنا برك ما كانوش متوفرين عندي لي بودواغ، استبدلته بهاد البسكويت تعرفوه لي بود ماكاو اسمه نورمالمون. تقدروا ديروا اي بسكوي حيجيكم بزاف بنين، ماشي لازم ديروا لي بودواغ. وندير كميه تاع تيراميسو. نزيد ندير طبقه هذاك البسكوي، نزيد نغطيهم كامل بهذيك الكريمه. بالنسبه للتزيين انا درت تزيين خفيف، رحيت شويه من البسكوي هذاك ودرته من الفوقه. وهنا بديت نحضر في الرشته خليتها هي الاخرى باسكو سهله تمتم الطيب. هنا في الكوكوطه حندير الزيت، هنا حندير لها اللحم غنمي والدجاج، نتوما ديروا لها ليكون متوفر عندكم. نخليها فوق النار تكون متوسطه، نخليها يتقلى مليح هذاك اللحم والدجاج. ونبدا نقي في البصل، عندي هنا 2 حبات بصل يكونوا متوسطين، حجم متوسط. نرحيهم، انا هنا رحيتهم، تقدروا تسكرفتوهم ولا تقطعوهم صغير كامل. نرحيهم رقيق كيما راكم تشوفوا هنايا. ندير كامل الاطراف هذوك باش يترحى لي كامل سوا. ونزيدوا الدجاج هذاك واللحم. هنا الحميصه تاعي ماشي طايبه سما زدته مع البصل. ونبقى نبدا نقي في اللفت ولا كورجات. دائما تتلف لي اسمها، تتلف لي بين الخيار وهدايا نسيتو القرعه. نقطعهم كامل. انا هنايا نحب الخضره نقطعها قطع صغار كيما راكم تشوفوا، سواء في الطعام سواء في الشخشوخه. نحب نقطعهم هكذايا. هنا ندير لها رشه تاع القرفه والملح. وفي المرقه درت كيف درت الملح ودرت عود قرفه، ما درتش قرفه اون بودر. وهذه هي الرشته اللي كنت خدمتها معاكم. نخلي لكم لا فيديو في صندوق الوصف. جات بزاف هايله وجات بزاف خفيفه ولا غير بزاف، صراحه جات هايله. فتحتها كامل بهذا الشكل ودرت لها كميه تاع الزيت، درتها في الكسكاس ودرتها تفور. هنا ما وريت لكمش كامل كيفاش تندر باسكو درت لكم ديجا فيديو تاعها، نخليه لكم كيف في صندوق الوصف. وهذا هو الشكل تاعها النهائي بعد ما درته في الطبسي وزينته تزيين خفيف. وهذه هي الطابله تاعنا تاع العشاء، طابله خفيفه كما نقولوا.